صباح الخير شباب، واهلا وسهلا فيكم لهالفيديو الجديد من فيديوهات قناة تقنية عربية. تصور انك تفيق الصبح وتطلع لك الرسالة هي اللي عم تقول لك ادخل سي دي اقلاعي لتثبيت ويندوز، او عم يقول لك not found system، ما في عندك نظام على القرص الصلب، او القرص الصلب كله مختفي من عندك من على جهاز الكمبيوتر. طيب شو السبب؟ شو الحل؟ خليكم معي بهذا الفيديو. بالبداية أصدقائي بتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وإذا كان عندك أي سؤال اترك لي إياه بالتعليقات أسفل الفيديو، ولا تنسى ما تدعمني بالإعجاب لحتى ينتشر الفيديو أكثر. إذا مثل ما أنا شايفين شباب، أنا شعلت الجهاز وطلعت لي هالرسالة هي ريبوت اند سيلكت بروبير بوت ديفايس، او بمعنى عيد التشغيل واختار اداة الاقلاع. تمام؟ اور كاتب تحت insert boot media in selected boot device and press AK. يعني حط سي دي اقلاعي او اي شيء لحتى تثبت ويندوز. طيب انا بالاساس عندي ويندوز، وانا الجهاز كان عندي شغال، وامبارح بالليل طفيته تمام، وفقت اليوم الصبح وشغلت الجهاز وطلعت لي هالرساله هي. شو المشكله؟ شو اللي صار؟ طيب اوكي، اول شي شباب في عنا شوية خطوات بدنا نتأكد منهم ونساويهم لحتى نحل هالمشكلة هي. طبعا المشكلة سببها انه عدم وجود نظام تشغيل على الهارد، او الهارد او القرص الصلب كليا مختفي من على الجهاز. تمام؟ هي السبب. طيب شو الحلول؟ اول اجراء ممكن اتاكد منه هو عدم وجود فلاشة تمام موجودة على جهاز الكمبيوتر من الخلف او من الامام. تمام شباب؟ وبالاضافه بدي اتاكد انه ما عندي اي سي دي موجود بالسواقه. تمام؟ اذا ممكن وجود فلاشه او وجود قرص سي دي مضغوط داخل السواقه او بمنافذ اليو اس بي من فلاشات او كرت ذاكره او ما الى هنالك، ممكن يسبب عندي هي المشكله اللي طالعه عندي على الشاشه. تمام؟ اذا هذا اول خيار. الخيار رقم اثنين اللي رح ساويه هلا شباب، اني رح اعيد تشغيل وادخل على البيوز. طبعا نحن حاطين على القناة عدة فيديوهات على طريقة الدخول للبيوز لعدة لابتوبات وعدة لوحات طبعا الغالب عن طريق زر الديليت اثناء الاقلاع، او عن طريق الاف 2 او الاف 10 حسب اللابتوب او اللوحة. بعد ما دخل الجهاز معي على البيوز، بفوت على اول خيار اللي هو الستاندرد، وبتاكد انه الهارد متصل ولا لا. بلاحظ هون انه ما له طالع عندي غير السي دي روم. تمام؟ اذا الهارد ما له متصل. هلا هون في عندي بعض الامور بدي احاول فيها بعد شوي ارجيكم اياها داخل جهاز كمبيوتر بالهاردوير. اذا على البيوز الهارد ما له متصل، بدخل على المداخل كلياتها الساتا بتاكد وفعلا ما له متصل. طيب بخرج لبرا شوي، بعمل نظرة سريعة على البوت، خيار البوت عندي، وبتأكد انه الهارد يكون بالبداية عم يقلع. طيب راح اعيد تشغيل هلا واوصل الهارد وارجيكم شو القصد، انه خلي الهارد رقم واحد انه هو يقلع. بعد ما وصلت الهارد وعدت تشغيل ورجعت فتت على البيوز ودخلت على الستاندرد، بلاحظ انه الهارد انشاف، يعني صار موجود ضمن اللوحة وصار شايفه، وليكو قياسه 160 جيجا. طيب حلو كتير. بعمل خروج لورا، بعمل دخول لبعض اعدادات البيوز اللي منها البوت. طبعا هي اللوحه اللي عندي هيك شكلها، في لوحات تانية لها اشكال تانية وطريقه دخول تانية، كلياتهم تقريبا الكل بنفس الطريقه. في شيء اسمه البوت اللي هو الاقلاع، في شيء اسمه الستاندرد او الواجهه الرئيسيه اللي بترجيك الهاردات والسواقات، كلياتهم تقريبا بنفس الشيء من اقدم جهاز لاحدث جهاز. بفوت على البوت اصدقائي وبتاكد انه الهارد موجود وليكو، وبخليه اقلع بالبدايه. اذا بتختار الهارد انه هو ياخذ البدايه ويصير هو بالاقلاع اول شيء. بعمل خروج لورا شوي، ما عندي اي خيارات تانية شيك عليها الا اللي مثل ما حكينا اني شيك انه الهارد متصل باللوحه. ارجيتكم يعني بنفس الفيديو قبل شوي انه كيف لما كان ماله متصل وماله ظاهر، وهلا لما وصلت الهارد صار ظاهر. بعد ما بخلص وبعد ما تاكدت انه البوت هون عندي صار بالبدايه الهارد هو اللي اقلع اول شيء، بعمل اف 10 بسيف وبعيد تشغيل. بعد ما دخلت على البيوز وتأكدت انه الهارد متصل وشايفه او ماله شايفه، اذا كان ماله شايفه في عندي هالخيارات اللي رح ساويهم، وان كان شايفه كمان نفس الخيارات فيني اطبقهم، اللي هن التأكد من وصلات الداتا
عفوا وصلات الساتا الداتا والساتا الباور. هدول الوصلات أصدقائي ممكن يعطبوا مع الوقت، تمام، أو ممكن ينزاحوا بطريق الغلط، تمام، من هذا المكان أو يخرجوا من مكانهم، إن كان على اللوحة، تمام، إن كان على اللوحة ممكن ينزاحوا بطريق الخطأ، أو إن كان على الهارد. طبعا هدول الوصلات متوفرين بالسوق بأشكال متعددة، مثل ما احنا شايفين هي وصلة ساتا تنقل الداتا، تمام، وهي وصلة بوار ساتا، تمام. هدول الوصلات اخي استبدلهم، تمام، ممكن مثل ما حكينا يصير في عليهم اكسدة او صدأ على التماسات الخاصة فيهم. ممكن انك تنقل وصلات السواقة الى الهارد، تفك وصلات السواقة اللي فوق تنقلها للهارد، ووصلات الهارد تنقلها للسواقة للأعلى، تمام. وبالتالي ممكن تنحل المشكلة تبعك أو تستبدلهم أو تبدل مكانهم على اللوحة الأم. تتأكد تغير المنافذ الساتا على اللوحة الأم وتبدلهم. هذا الخيار ممكن يحل لك مشكلتك وممكن يقلع الجهاز. بعد ما قمنا شباب بتبديل كابلات الساتا وكابلات الباور ساتا وتأكدنا انه الهارد متصل على اللوحة، ولكن ما زال لا يقلع نظام التشغيل. لسه في عندي عبارة not found system وما عم يقلع نظام التشغيل. هل من حلول إضافية؟ نعم، يوجد حل قد يعني يكون ناجح معك وقد لا ينجح، ألا وهو فحص الباد سيكتور بالقرص الصلب. ممكن وجود القطاعات التالفة أو انقطاع التيار الكهربائي المفاجئ على القرص الصلب يسبب قطاعات تالفة تتلف نظام التشغيل. طيب أنا حطيت سي دي DLC بوت وأنا شارح على طريقة فحص القطاعات التالفة بعدة فيديوهات سابقة، ولكن بشكل سريع وبعجالة رح أدخل على طريقة فحص القطاع التالف. طبعا أنا هلأ حطيت سي دي إقلاع على السي دي روم، ورح أقلع عن طريق سي دي الهايرنز او DLC بوت لحتى فوت على فحص القطاعات التالفه، لانه في كثير شباب عم بيسالونا اثناء شرح الفيديوهات انه شو يعني شلون بدي اساوي قطاع تالف او افحصه او صلحه او كذا. انا عندي سي دي اقلاع طبعا ساحبه من الانترنت، فوت على هارد ديسك تولز ومن ثم الاتش دي دي ريجنريتور، هو احد البرامج لهالشيء هذا. هي القرصة اللي عندي وبقول له فحص القطاعات التالفة. هون ببلش يفحص لي القطاعات التالفة اللي موجودة عندي، تمام. واذا كان في قطاع تالف مثل ما لنا شايفين ها ليكو لقى قطاعات تالفة وعم يقول لي انه صار عندك 3 باد سيكتور، ممكن يصلح لي مشكلة عدم اقلاع نظام التشغيل اللي عندي ومشكلة النوت فاوند سيستم. اذا فحص القطاعات التالفة على القرص الصلب ممكن يصلح لك المشكلة ويعود ويرجع يقلع نظام التشغيل معك. ملاحظة مهمة صديقي، إذا قمت بتبديل كابلات الساتا وكابلات الباور ساتا وقلبتهم مع السواقة وقلبت مخارجهم على اللوحة الأم وما اشتغل الهارد وما ظهر الهارد، بيكون الهارد عندك مضروب. انتبه لهالملاحظة، قد يكون القرص الصلب عندك تالف نهائيا وانت بحاجة لقرص صلب تاني. وبعد ما قمنا أصدقائي بتبديل كابلات الساتا وفحص القرص الصلب والتأكد من أنه القرص الصلب شغال، وأزلنا جميع أي فلاشات أو سيديات موجودة بالسواقة الليزرية أو أي فلاشات موجودة على جهاز الكمبيوتر، وما زال لا يقلع جهاز الكمبيوتر وما زال عم يعطيني رسالة أنه لا يوجد نظام على قرص التشغيل، بهي الحالة ما لك إلا أنك تثبت ويندوز من نقطة الصفر. ترجع تثبت ويندوز، لانه بهي الحالة انضرب نظام التشغيل عندك، ولا حول ولا قوة الا بالله، ما لك الا انك تعيد تثبيت نظام التشغيل من اول وجديد. شكرا لمتابعتكم اصدقائي، والى اللقاء بفيديو جديد من فيديوهات قناة تقنية عربية.